2 रकत हम अलग पढ़ेंगे और 1 रकत वितर की अलग पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। सब्बिह इस्म रब्बिकल अअला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा वल्लज़ी क़द्दर फहदा वल्लज़ी अख़रजल मरअा फजअलहु गुसाअन अहवा सनुक़रिउक फला तंसा इल्ला मा शाअ अल्लाह इन्नहु यअलमुल जहर वमा यख़फ़ा वनुयस्सिरुक लिलयुस्रा फज़क्किर इन नफ़अतिज़ ज़िक्रा सयज़्ज़क्करु मन यख़्शा वयतजन्नबुहल अश्क़ा अल्लज़ी यस्लन नारल कुबरा सुम्म ला यमूतु फ़ीहा वला यहया क़द अफ़लह मन तज़क्का वज़करा अस्म रब्बिह फ़सल्ला बल तुअसिरूनल हयातद दुनिया वल आखिरतु खैरुन व अबक़ा इन्न हाज़ा लफ़िस सुहुफ़िल ऊला सुहुफ़ि इब्राहीम व मूसा। अल्लाहु अकबर। समिअ अल्लाहु लिमन हमिदा। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। क़ुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुद लकुम दीनुकुम वलिय दीन।
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل. كما باركت. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. استغفر الله. दुआ रुकू से पहले ही होगी हस्बे साबक। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलालि वजहिक वअज़ीमि सुल्तानिक। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका बिअन्ना लकल हम्दु ला इलाहा इल्ला अंतल हन्नानुल मन्नान बदीउस समावाति वल अर्दि या ज़ल जलालि वल इकराम। या हय्यु या कय्यूम अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا الله يفعل ما يريد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت. اللهم بارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت. لا إله إلا الله العليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك، نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كله، دقه وجله، وأوله وآخره، وعلانيته وسره. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كله، دقه وجله، وأوله وآخره، وعلانيته وسره، وصغيره وكبيره، وقديمه وحديثه، يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كلنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعين. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا، ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا وارحمنا، فاغفر لنا وارحمنا، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أنت ربنا ونحن عبادك، اللهم أنت ربنا ونحن عبادك، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم اغفر لنا وارحمنا، إنك أنت خير الغافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا، واعف عنا واغفر لنا، واعف عنا واغفر لنا، وارحمنا أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة اللهم لا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار اللهم أعتق رقابنا ورقاب جميع المسلمين والمسلمات من النار اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم لا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنا نسألك منك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا ونعوذ بعزمتك أن نغتال من تحتنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعين اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من فتنة النار ونعوذ بك من فتنة القبر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المسيح الدجال ومن فتنة المحيا والممات اللهم إنا نعوذ بك من المأسم والمغرم اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وأنت منزل البركات يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم
اللهم اشف مرضنا وأمراض المسلمين، اللهم اشف مرضنا وأمراض المسلمين، أذهب الباس رب الناس، اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. يا شافي الأمراض اشف مرضنا وأمراض المسلمين، يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا وحوائج المسلمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم إنا نسألك منك رضاك ونعوذ بك من سخطك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك منك رضاك ونعوذ بك من سخطك. اللهم ارضنا، اللهم ارضنا، اللهم ارضنا ولا تسخط علينا، اللهم ارضنا ولا تسخط علينا. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا، رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ربنا آتنا خير الدنيا وخير الآخرة واصرف عنا شر الدنيا وشر الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اختمنا بالخير، اللهم اختمنا على كلمة شهادة أن لا إله إلا الله. اللهم اختمنا بالخير، اللهم اختمنا على كلمة شهادة أن لا إله إلا الله. اللهم يسر حسابنا في القبور، اللهم سهل أمورنا في القبور. اللهم وقنا من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا، اللهم ربنا تقبل منا قيامنا، اللهم ربنا تقبل منا تلاوة القرآن، اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا في هذه الليلة المباركة. اللهم ربنا تقبل منا قيامنا في هذه الليلة المباركة. اللهم اجعلنا من المفلحين، اللهم اجعلنا من الفائزين ولا تجعلنا من الخاسرين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر دين محمد واجعلنا منهم،
واخذل من خذل دين محمد ولا تجعلنا منهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وخرق بنيانهم وأنزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم اهلك الهنود واليهود، اللهم اهلك الهنود واليهود وسائر المشركين والكافرين. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، اللهم ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اصلح شباب المسلمين، اللهم اصلح شباب المؤمنين، اللهم اصلح نساء المسلمات، اللهم اصلح نساء المسلمات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا في هذه الليلة المباركة وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
اللهم صل. اللهم अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह. अल्लाहु अकबर. सुब्हानल्लाहिल कुद्दूस. सुब्हानल्लाहिल कुद्दूस.